باسم اليمن، باسم اليمن والمنامة جيت بفاخر من فوق راسي ويا ابو ظبي مشكورة. يا اهل الامارات، عن ماضي ومن حاضر في وسط قلبي لكم عن حب معمورة. سؤال ردي عليها الخافي الظاهر، لأن الكرم زايدي مشحة بحوره، لأن الكرم زايدي مشحة بحوره. إلا ونشهد يا أبو خالد وبا جاهر إنه يا لولاك مضحت للشعر ثوره، إنه يا لولاك مضحت للشعر ثوره. يا كيف ما أفتخر وأقول أنا شاعر ناسه بنياس للزمة وجمهوره. جزاكم الله بالخير. قصيدتي الليلة عاطفية إن شاء الله، نزولا عند رغبة الجماهير الكثيرة اللي يتمنون أن فهم التام يدخل بغزلية أو بعاطفية عفوا، وأتمنى أني أصل إلى ذاقة المشاهدين بشكل أو بآخر لما يصبو إليه إن شاء الله. أقول ذكراك يا حب لمس الوارف الباقي، ما دون كل الدموع وعنك مخنوقة، متبللك عشق حتى آخر أوراقي، وتفاك جذوة غلا والنفس محروقة. يول ظما عن ظما تستسقي إحداقي، وآخر مدال الوجع ما طحت من موقه. أسولفك للشموع اللي عن أعماقي، سالت وخطت قصيدة فيك ممشوقة. جلجل فضيحة بصدري واملأ آفاقي، مال الرتابة بلاد بروح مطفوقة. طيشك ترفتك بعاد ورقت لفراقي، ما كن كبدي لوطرك عمر مسحوقة. إلا سق الله خوال يا حامل المسك، يا حامل المسك لا غيبك لعناقي، والله لا يحرمك من عشت بعروقه. معيب كل الجميل اللي من أخلاقي، وفاك في غربتي عن كل موثوقة. يا حامل المسك لا غيبك لعناقي، والله لا يحرمك من عشت بعروقه. معيب كل الجميل اللي من أخلاقي، وفاك في غربتي عن كل موثوقة. تصبح وتمسي معي نبضي وخفاقي، إلا وروحي لعيني منك مخلوقة. تمر والبور كلي واسمك الساقي، من لوحة مهجتي لوعدك وبروقه. تمر والبور كلي واسمك الساقي، من لوحة مهجتي للغيم وبروقه. ولا لما عشت ناظل غاوي شراقي، منك لأنك لصدري شلت صندوقه. تعبت أرقع غيابك واسرج أشواقي، وأنا من الحظ لا تحته ولا فوقه. ذكراك وانت المعنى وجه ترياقي، يا حب لمس المفارق مات من شوق. قصيدتك امتلأت بصور شعرية نابضة متفتحة مشرقة. أنا بقول يعني اختصارا لدائرتي تطوقي لهذا النص، يعني أنا لا زال حقيقة في نفسي شيء من نصك، مثل ما لحتى شيء في نفوس العلماء. الله يبيض وجهك. شكرا لك على هذا النص. الله يبيض وجهك، الله يبيض وجهك، مشكور ما قصرت. النص اللي أمامي الحقيقة أنه نص مفعم بالجمال والشاعرية. الحب والعاطفة الحب نجدها تجاه كثير من الأشياء في حياة الإنسان. هنالك حب الوطن، هنالك حب المحبوب، هنالك حب الأخ الصديق إلى آخره. الشاعر في هذه القصيدة ذهب وسار على صفات الحب المطلق، بمعنى أنه يمكن أن يفسر هذا الحب باتجاه أي شيء. ممكن قراءة القصيدة مرة ومرة أخرى على احتمالات مختلفة، ولذلك ممكن أن نقول أن هذه القصيدة قد تكون موجهة للحبيب وقد تكون موجهة للوطن، ففيها ما يدل على هذا وما يدل على ذاك، وكلاهما جميل. الشيء اللي هذا الأسلوب الحقيقة أسلوب جميل في هذه القصيدة. أما الصور الموجودة في هذه القصيدة، وهي صور جزئية متكاملة كلها تصب بنفس الاتجاه، فهي كثيرة جدا ولا حاجة لتعدادها كلها، وإنما نقول مثلا يا حامل المسك
لا غيبك العناقي، تعبت ارقع غيابك واسرج اشواقي. هذه كلها عبارات شعرية بمعنى الشعر الحق. واشكرك يا فهمي. بيض الله وجهك يا دكتور. فهمي قواك الله. الله يبقيك ويسلمك. صح لسانك. صح بدانك الله يطول. جملت الرياشية الله يسلمك. الله يبيض وجهك. الله يستر عليك. مبدع يا فهمي، يعني بيض الله وجه اللي يطلبوا منك العاطفي، الشعر العاطفي يعني. الله يطول عمرك. طلعتنا من رتم مشوا عليه جميع الشاعر استطاع أن يترجم أو يعبر عن شعوره بالفراق. عجبني بيت اللي يقول معي بكل الجميل اللي من أخلاقي وفاك في غربتي عن كل موثوق. عن كل مفوقي. جميل جدا. جلجل فضيحة صدري، شو يقول؟ جلجل فضيحة بصدري واملأ آفاقي. واملأ آفاقي. مال الرتابة بلاد هذا الرمى. نعم. أسولفك للشموع. أنا ما أحب السوالف. الله أحب السوالف للشموع بس فهمي روح الجمال موجودة في هذا النص، يعني ما هي غريبة على شاعر مثل فهمي. الله يسلمك. وحقيقة كنت رائع ومتألق في هذا المساء. بيض الله وجهك. أنا هنيك وعسى الله يوفقك يا الله الله. يسترك. شكرا. مساك الله بالخير يا أخوي فهمي. يسيك الله بالنور والسرور يا ابو علي. أعتقد أن اليمن تفتخر بوجود شاعر جميل مثلك في المسابقة يمثلها خير تمثيل. الله يسلمك. الله يسلمك. بيض الله وجهك. شكرا على هذا النص الجميل اللي مثل ما قال أخوي أبو خالد أخرجتنا من خلاله من الغرض اللي صار متكرر، واعتقد ان احنا تشبعنا منه ايضا. الكل صار يكتب عن الشعر وعن المشوار الشعري، ومحتاجين لمثل هذه النصوص اللي تخرجنا من هذا الجو. القصيدة من وجهة نظري اخوي فهمي جميلة، وتفوقت على نصك السابق، رغم ان نصك السابق كان ايضا جميل، ولكن كمية الشعر الموجودة في هذا النص انا ارى انها اكبر. النص تميز بقوة سبكه وبناءه بالصور الشعرية الجميلة البعيدة عن التقليدية المكرورة اللي لم تأتي بجديد. أسولفك للشموع اللي عن أعماقي سالت وخطت قصيدة في هذا النص، وأيضا يأول ضماع عن ضمها تستسقي أحداقي، وآخر مدى الوجع ما طحت من فوقه. في كثير من الأبيات الجميلة الموجودة في النص، ولفت انتباهي امتزاج العاطفة بالغربة وغياب الآخر في نفس الوقت. كان هذا الامتزاج واضح وطاغي في النص. وفاك في غربتي عن كل موثوقة، وأيضا تعبت رقع غيابك واسرج أشواقي. وأعتقد أن نص كهذا يحتاج إلى تأني في قراءته وتأمل صوره الشعرية أكثر من مجرد الاستماع إليه، وذلك للاستمتاع بالجماليات البلاغية اللي موجودة فيه. أحييك وأهنيك على هذا النص الجميل يا أخوي فهمي، وأتمنى لك كل التوفيق. الله يحفظك. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. أنا أقترح على اليمن، جمهورية اليمن وإخواننا في جمهورية اليمن، أن يشعلوا نارا على قمة جبل. الله يحفظك. الله يسلمك. هذا النص أكثر من رائع. موسيقى النص كانت عالية جدا وصاخبة وفيها انفجار مكبوت. أنت لاحظه حتى في توصيفك للمفردات أو في الأتناول، ويعطي عمق هذا النص أو عمق للمفردات اللي تتناولها هذا الشعر الموجود. عجبني كثير